يخدم في شي بلاصة اخرى ولا باش هي اللي كون لقينا ما غاديش نقدروا نمشيو نخدموا فيها. راه ما كاينش اللي يقدر يمشي يخدم في واحد الحاسي، يخدم في الموت. التراب كي تتغربل انت غنديرو ما عندكش باش توكل بزك، عندك بنيه ومراة وخمسة الوالد وخمسة الخوت، راه ما عندكش يقرا لك جوج ثلاثة الخوت ولا اربعة اللي كيقراو والشي الاخر مهمشين غاديين للسرحه، ما كتقدرش. انا اصلا كبرت هكذا، ما كاينش شي بديل باش هي اللي كون لقينا ما غاديش نقدروا نمشيو نخدموا فيها. راه ما كاينش اللي يقدر يمشي يخدم في واحد الحاسي، يخدم في الموت. ديما الدواء راه كل ساعة موت، كل ساعة موت، كل ساعة موت. مات خويا يقول له المصطفى، مات ولاد عمار، مات كل حد، كل ساعة راه يموت على الغرب في هذا الغيرة. كل ساعة 3 4 3 4 3 5 أيام 6 أيام باش يخرجوه.